الزئبق الاحمر. قال لهم لك خوكم هادشي بغيتو ياكلوا تراب ما يتجبدش، ولو نموت يبقى ياكلوا التراب. تعاونوا معاه، رصدوا ليه هذاك الشيء في الارض، وهادشي لا تجبد 40 سنة وتاكل في هذيك الفلوس. هذا كتمشي عنده ثلاثة المرات، كتبقى غادي وكتبزق هكا، كتبقى غادي وتبزق، زبي تبقى تسطا بحال ترى داكشي ديال ايمن سيمباي. ابان شي واحد بحال هذا صيفطو ولد القحبه لشي قبر، هز شي بغا يهز شي قلوه، هز ولد القحبه شي حجاب عنده 30 عام باقي تيلعب فيه دابا. شي السلام عليكم الدراري، سمحوا لي تعطيت عليكم تقريبا شي 4 شهور ما حطيتش شي فيديو. انا في قلب بني ملال. وا دازت 4 شهور كيكذب، كتكذب. غادي ندخل واحد القصر ديال واحد الجنرال ولا حتى الحسن الثاني في الصغيرة الله يرحمه. غادي ندخل ليه دابا ان شاء الله، وبالليل غادي نعيشوا الرعب بالليل. اما دابا خصني ندخل ليه، وجبت معايا l'appareil اللي كتقلب على الكنوزه. كلكم كتقولوا لي دخل نمشي فين ما مشيتي شي بلاصة قد معاك l'appareil. غادي نبدا اول مرة l'appareil وغادي نجيب محمد الاماكن هما كيكونوا فيهم الكنوز، فهمتي. قبيلة دخلت تما الصراحة، قبيلة دخلت تما لقيت واحد جاب لي واحد ال coffre-fort كبير. انا غادي ندخل دابا غنشوف داير واحد الريحة هنا صاحبي الصهد كنضرب فيك داك الشوم وعيني كيبغيو يتصدوا. اقسم بالله الدراري، اول حاجة هاد راه ساحة كبيرة. اول حاجة غادي ندير قبل ما يطيح الليل غنمشي نشد l'appareil وغنمشي نشقى على راسي. ما غوتت نحفر، فهمتيني، مع تبارك الله حد ما كاينش الجهد فين ما عاد با، فهمتيني، غنحفر. بعدنا من حنا حفر فين ما بغيتي عشيري وكان الكنز غنتفرجوا اخويا. غادي نضربوا دوره خفيفة بالنهار، فهمتيني، ولكن بالليل غنعيشوا الرعب بالليل ان شاء الله. حنا عز عليا ندخل لهاد الاماكن بالليل، فهمتيني. اما بالنهار كاع ما كنتمتع، فهمتيني، كيجيني داكشي ناقص. هادي بحال قلتي ساحة كبيرة، فهمتيني، ديال القصارات ديال هذا هو الشلال. ديك الخصه شوف الزيتونه ديال شحال عمرها هادي الاف السنين. غادي ندخل فيه وغادي نشوف شنو كاين. لا ما خصنيش نمشي للبلايص اللي فيهم البرد. واحد البيره ندخل نهبط ليه بالليل، هذا شتي هذا غادي نهبط ليه بالليل. زيد عليا البلايص بالليل ما يطولش الفيديو. ها هو الدرعي، شو ها هو هذا شوف كنت فوق جبدوه، شتي صاحب كنوز. شوف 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 ATM هذا. هذا هو الرقم السري. كان عندهم شحال هادي. دابا هاد ال coffre-fort كان شحال هادي كتخرج فيه فلوس بيامات les pirates وداكشي. راه بصح كانت عندهم ال ATM والايفون ديك الساعة، الايفون يلا خرج. هكا زيد كمل عشيري. شحال من طول هذا؟ إيه، في كازا الشمال لا الرباط. كنت داو الدراري ديالهم كيلو. باش نطلع بس. السلام عليكم. صحاب الباقة. سنة طويلة. وما ديروش بيا الوقت. راه هي والبرد. جي نزل l'appareil ديالي. يلا نمشي نزل l'appareil الدراري، نمشي نزل l'appareil. هادشي الكنوز راه كاينه الدراري، راه بصح، ولكن داكشي خصو الطقوس ديالو، فهمتي. واه واحد الراحة هنا صاحبي، تحس بالقلب ديالك كيرتاح في هاد البلايص اقسم بالله. داير عليها الجبال، شوف الجبال، داير عليها الجبال. يا ربي ما يشوفنيش مقدم، يا ربي. هما الدراري قبل ما يطيح الظلام غنقلب بالماكينه، بانت لي شي حاجة والله تنصور معاكم، والله ما بانت لي شي حاجة غندير فيديو ديالي وغنمشي في حالي. بحال ما البلايص الدراري فين ما نبقى نمشي ليهم غنبقى نجيب معايا الماكينة ونمشي. حتى انا الدراري غندير لكم واحد ال vlog، غنمشي لميامي وغنشري بحالها، وغنشري شوية ديال النقره والذهب، وغنحفر حفره وغنخبيهم، وفي ال vlog غنقلب عليهم وغنلقاهم. نمشي نستغل الفرصة، نستغل الفرصة. وها هو هذا هو ال coffre-fort اللي جبدو منه، لان الله شنو جبدو منه؟ باين جبدو منه منين؟ حيت شحال هادي ما كان الفيب كان عندهم، الفيب كانت عندهم حتى الفيب. صونات غنحفر، ما صوناش غنخليها ونمشي بحالي. شحال كانت عندهم حتى الفيب؟ النية. هاد الناس كيبغيو النية. هيا. ليش؟ عقل على امك انت باش نستغل الفرصة الدراري، فهمتوني؟ صداع. ما طوالش. اخرى هي اللي قلبت عليها. داري هنا فيه صونات بزاف. دير اسمع اسمع دري اسمع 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 اسمع. اسمع شوف بزاف غلط دار الكريشه. كاين شي حاجة، كاين شي حاجة. اسمع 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 شوف غنحفر هنا. اسمع اسمع بان فيها شي حاجة. اسمع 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 اسمع. ها ها انت هنا ما كاين والو. اسمع هنا ما كاين، ما كتسلم والو، ولكن هنا بزاف. ها اسمع اسمع. غادي نسرب دابا حنا راه سمعنا باش ما نضيعش الوقت. قريبا لحد الظلام نجيب مسطرة جديد ونجي فهاد البلاصة. الدراري صونات ليه شوه هنا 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 صونات فهاد المربع هذا شي فهاد زيد الكارتي. الخوا ديالي هذا علاش الضو يخربق ليا غير الصفر في هذا شي في هاد ال quartier هذا. هنا فين صونات؟ تما في ديك الدواره صونات بالجهد كاع، سرقه صونات بشكال عامرة، يا شتها والله صونات عامرة. يا ربي هاد الكاميرا دابا يا هاي توقف وصافي. مشكل باش نقدم. لا تيرفس دابا، هو تيرفس ماشي تما voilà بيب بيب صافي. هذا الخوا ديالي. غادي نبدا الحساب دابا. سير اخويا. هاد الصداع هذا اللي ما كنحملش انايا. اش واحد يكون داز من الشانطو ويسمع هاد الصداع هذا مشكلة. واو راسك الجليج لا حفر شي وضربك شي شوية بحال ضربك زيزواره. ويلي ترى بان بالسينة يا صاحبي هذا. شو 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 شي وي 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 وعطينو السيمة السيك يا صاحبي. من هي هما اللي غيفهموني التريسيان. السيمة سيك عطينا صاحبي. يا ربي يا صاحبي ما كاينش. زين، حيت قريبا طاح الظلام والجنون غادي نصدام بلا ما نزرب عليهم دابا. هاكا زيد ورينا اخويا. كاين والو، ما كاين لا غادي ما استسلمش والله. الحرام كتصوني هنايا نيت ما نحفر، حفرت هنا. دابا راه عاوتاني داخل هنا في هاد البلاصة هادي. الحمد لله بلا التراب بعدا رطب. والو يا صاحبي، والو. كنز مسكون هذا، والله مسكون كيهرب، حتى كيهرب برا. حاس كنمشي لهنا. زيد. العذاب. هادشي كامل غا حفار. كواش ما يهيجي. باش ما يطولش الفيديو حتى نشوف شي نتيجة، ما كانش شي نتيجة غادي نسالي باش ندير فيديو بالليل. ياه دابا بصح والله العظيم. يا ربي يا ربي كنت راضي، يا ربي راهي. والله العظيم ياه. العذاب الله يجزيك ربي. والله العظيم الا جبرها بالله. ماشي كنعرف بان البلاصة فيها الكنز. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا شي يديك ولا شي يديك. واو. ها شوف، ها شوف. شنا راسك مضرب، والله ما بقيتش كنقدر نضرب كاملة. يا ربي يا ربي. يدي الدراري مشات فيها. شوف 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 طرا لي في سبيل يا ربي يا ربي. سمع سمع سمع. واو. قوتيها بالنسبة للحيط اللي نكتي. قوتيها 100%. غدا يدير لنا vlog على ولد الشينويه. العذاب الله يجزي العذاب. اورهم كيفاش، اورهم كيفاش الجنون. تخيل معايا خير. اورهم كيفاش الجنون كيدوزوا الوقيته ديالهم في الحبس وداك الشيء، وغيورينا الطواليطات ديال الحبس واش مسكونين، فهمتي، والماكله وكذا. غيدير روبورتاج. فرحان. شو؟ ياه. باش عندنا الدراري حتى جبدها ياك، حتى جبدها. واو. ما بغيتش يظلم عليا الحال وانا كنجبد فيها. هانتوما الدراري معايا الشيا. شو شوف مخبيه، شو شو. ياه. شي واحد جا الدراري. اش الدراري؟ ها هي. الدراري تضطر على نقول لكم هادشي. اما انايا انا ما ارتحتش. وصيات هادو واقيلا. واو. شوف. ياه. شوف. شوف باش مكتوبة، شوف. بحال الورق ديال النخال بحال. كبري. واو. كبري. كانوا عندنا الفراعنة المغاربه. وهذه حتى هي تما اللي درت هادشي هكاك وكنزدح، كنت كنزدح تما في داك القصر. واو. ياه. ترى كيبري هادشي بحال الذهب. يا ذهب ذهب. مصاب بالذهب. ياه. شوف شوف شوف. واو. شوف شوف. حصلت واحد البلاصة الصراحه، هو باش جبت هادشي. يا راه ما قلناش تيقناك عشير شوف. شوف باش مصاوب، بحال اللي مصاوب. اش كيبري؟ نحطو في الارض باش يبان. شي تاريخ. جغرافيا. شوف شوف. التربية الوطنيه. راه فيه الشمس كيبري. شي ها شوف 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 ها. سبحان الله العظيم. هذا شنو هو؟ قديم هادشي، شي قديم. بزاف. بحال كانوا كيتعطاو هدايا. خصنا نصلحهم. نديهم عند مول مصلح. نغسل هادشي مزيان باش نعرف. تخيل يا صاحبي ان اللوحة اللي قدامك ديت اتباعت في 2012 بقيمة 250 مش 1000 مليون دولار، ودولة قطر هي اللي اشترت. كنبات بحال القلب. الزئبق الأحمر. واو. زيد. كانوا كيديروا اتاي. واو. صافي بالنسبة رجعتي خانز فلوس. واز. لا لا تلقى الكنز والله. دايم ديال دابا هادشي. تاريخيا لا يقدر بأن يجدها، الكل يريدها مهما بلغ الثمن. الزئبق الأحمر. وما سيصدمك بالاحمر عمرك شتيه بالبوشونه ديالو حمراء.